اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد بما هديتنا ورزقتنا وخلقتنا، ولك الحمد دائما أبدا وأبدا. اللهم لك الحمد على نعمة الإيمان، ولك الحمد على نعمة القرآن، ولك الحمد على نعمة العافية في الأبدان، ولك الحمد على نعمة المال والأهل والولد. اللهم أعطنا من فيض كرمك، وبارك لنا في نعمك، وذكرنا بها دائما، وأعنا على شكرها، ولا تجعلنا من الغافلين. اللهم اغفر لنا ما مضى، واصلح لنا ما بقي، واكتب لنا رضاك والجنة. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أمين يا رب العالمين.